أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم يا رسول الله السلام عليكم يا أكبر السلام عليكم يا الله الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة
حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله